السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنبدأ النهاردة أول درس من Unit 2 Lesson 1 The Circulatory System. عايزين إن شاء الله نحضر ورقة وقلم ونفهم كويس مع بعض، نشغل فيديو ونفهم كويس مع بعض، عشان إحنا بعد كده هنبدأ فيه أسئلة هنحلها مع بعض، وبعد كده نشوف إجاباتنا صح ولا غلط. عموما درس بسيط ولذيذ وحلو، وإن شاء الله بإذن الله يعجبكم وطريقة العرض بإذن الله تعجبكم. نركز مع بعض ونبدأ. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. The circulatory system يعني إيه؟ يعني الجهاز الدوري. بقول إيه؟ It transports or carries يعني ينقل أو يحمل the digested food, oxygen and water. يعني بيحمل مين معاه إيه؟ digested food الأكل المهضوم اللي جاي من digestive system، والأكسجين اللي جاي من respiratory system and water to all body and transport يعني بينقلوا للجسم لكل السلسلة بتاعت الجسم. and it transports أو carry wastes. ايه هي الويستس دي؟ عبارة عن أو products from food combustion يعني من احتراق الغذاء from all the body cells to specific organs in your body. بينقلها فين؟ بينقلها لأجزاء معينة أو أعضاء معينة. to get rid of حتى يتخلص منها. get rid of يعني يتخلص من. to get rid of them عشان يقدر يخرجهم برا الجسم. طب number 2 it helps to maintain your body health يعني بتحافظ على ايه؟ صحة الجسم. circulatory system. يبقى انا عندي هو بيشيل ايه؟ بيودي للسيلز digested food واكسجين ووتر، وبياخد من السيلز او الجسم ده الويستس الناتج عن ايه؟ عن احتراق الايه؟ الغذاء. طيب دلوقتي قلنا ان السيركيولاتوري سيستم كل وظيفته ان هو بينقل، عبارة عن المواصلات في جسم الانسان. طيب هو عبارة عن ايه؟ عبارة عن 3 حاجات: heart, blood vessels. اقرب تشبيه ليها ايه؟ لما نروح الموقف ده فيه عبارة عن عربيات، فالموقف ده زيه زي ايه؟ زي الهارت. طيب الموقف ده بيطلع لي عربيات شايلة ركاب، فالعربيات دي زيها زي البلاد فيزلز بالظبط، اللي هي الأوعية الدموية بتاعتي اللي بتنقل جواها ايه؟ البلاد. تمام؟ يعني في كمان هنا ركاب اللي هم كأنهم البلاد. يبقى أنا عندي هارت وفي بلاد فيزلز وفي بلاد. تمام؟ طيب هنشوف هنا في الرسمة الموجودة في الدياجرام بتاعي اللي موجود عندي هنا، بقول ان في عندي البلاد. هتكلم في الدرس ده عن الاستراكشر بتاعه اللي هي ريد بلاد سيلز، وايت بلاد سيلز، بلاد بليتلتس، بلازما. وهناخد كمان البلاد فيزلز اللي هي الانواع بتاعته او التايبس بتاعته، بسميها arteries اللي هي الشرايين، فينز اللي هي الأوردة، البلاد كابيلاريز اللي هي ايه؟ الشعيرات الدموية. the heart القلب. على فكرة هي نطقها هارت مش هيرت. هيرت يعني يؤذي، بتبقى HURT، لكن ده اسمه هارت. It's a muscular hollow organ. muscular يعني عضلي، hollow يعني مجوف يعني فاضي من جوه، organs يعني ايه؟ يعني عضو. او بسميه muscular pump. pump عاملة زي ايه؟ زي اكن حاجة بدفع بيها الدم. يبقى muscular pump about the size of your fist يعني حجمه حوالي تقريبا حجم قبضة ايدك لما تقفلها. لما نقفل ايدينا كده ونشوف يبقى حجم قلبنا نفس حجم قبضة ايدينا. It's located يعني موجود within فين بقى؟ inside chest cavity. within أو inside chest cavity أو بسميه thoracic cavity يعني في تجويف الصدر، في القفص الصدري. فين بالظبط؟ between two lungs ما بين التو lungs. slightly inclined يعني مايل شوية ناحية ايه؟ ايه؟ left side. تمام؟ طيب the heart consists of بيتكون من ايه؟ 4 chambers. chambers دي اللي هي ايه؟ 2 فوق و2 تحت اللي بسميها rooms غرف. and 2 sides يعني جنبين يمين وشمال. the right side and a left side. هنبص كده في عندي على الرسمة لو خدنا بالنا اللي على ناحية ايدينا اليمين هنلاقيه مكتوب عليه ايه؟ left atrium او left ventricle. ليه بقول عليه left برغم ان هو ناحية ايدي اليمين؟ لان انا لما بشاور على قلبه هو او قلب اللي قدامي مش قلبي. فاللي قدامي كده يعني لو انا هقف قدام حد قصاد ايدي اليمين هتبقى ايده الشمال، وقصاد ايدي الشمال هتبقى ايده اليمين. فبالتالي ايه؟ انا ببص على الصوره كأن بني ادم قدامي او بتكلم عن هارت قدامي بالظبط، فما نلخبطش في الحته دي. ناحيه ايدي اليمين بيبقى اللفت بتاعه هو، وناحيه ايدي الشمال اللي هو ايه؟ الرايت بتاعه هو. طيب
بيقول لي the four chambers always full of the blood، مليانة كلها بإيه؟ دم طبيعي. تمام. the upper chamber، الغرفة اللي فوق in each side is called atrium، بسميها atrium مش atrium. atrium right atrium and left atrium، بسميها بالعربي اسمها أذين. طيب the lower chambers in each side is called ventricle، right ventricle and left ventricle. طيب ناخد بالنا كلمة atrium ده يعتبر single، البلورال بتاعها اسمه ايه؟ بسميه atria بالايه؟ بالاي ايه في الاخر. there is a wall، في wall ما بين ايه؟ that separates between the left side and right side. هنعرف دلوقتي ليه في جدار. نشوف كده ما بين في الرسمة اللي عندي في الرايت سايد والليفت سايد في جزء كده ما بين الأحمر والأزرق ده أكني مفصولين تماما عن بعض، أكنها زي الحيطة. طب في حاجة تانية بقول there is a valve between each atrium and ventricle. في valve ايه؟ يعني اسمه صمام. الصمام يعني ايه؟ يعني بيفتح كأنه زي الباب بالظبط، بيفتح في اتجاه واحد بس، فبيفتح ما بين الاتريوم لايه؟ للفنتريكل. بيقول لي هنا there is a wall that separates between the right side and left side. الوول ده بقى محطوط ليه؟ سبحان الله، احنا شفنا في الصورة دلوقتي في لون ازرق وفي لون احمر. اللي باللون الازرق ده عبارة عن دم فيه اكسجين، واللي باللون الازرق ده في دم عبارة عن ايه؟ دم فيه عبارة عن فيه كربون دايوكسيد جاز. فانا حاطط حيطة ما بينهم. ايه الحيطة دي اللي ما بينك وبين جارك ليه؟ عشان تفصل شقتك عن شقته. تمام. يبقى هنا بقول ايه؟ to prevent mixing the blood، تمنع اختلاط الدم from the أو found in the both sides، موجودين اللي موجودين في التو sides في الجنبين الاتنين. ما ينفعش أخلط دم فيه أكسجين مع دم فيه كربون دايوكسيد جاز. تمام. يبقى تاني to prevent عشان يمنع mixing the blood found in both sides. طيب there is a valve between each atrium and ventricle. ليه في valve هنا؟ الفالف دي ليه؟ عشان تفتح في اتجاه واحد بس زي ما قلنا. to allows the blood عشان يسمح للدم to pass from the atrium عشان يعدي من الاتريوم to ventricle and prevents it بيمنعه from returning back. لو عايزة أقول to allow the blood to pass from atrium to ventricle in one direction برضو صح، مش لازم أكتب نفس الإجابة دي بالظبط. طيب لسه قايلين حالا إن إحنا الاتريوم دي عبارة عن single، الاتريا عبارة عن plural. The heart pumps the blood continuously throughout the body. يعني ايه؟ يعني الهارت pumps the blood يعني بتدفع الدم بسلاسة في ايه؟ او بسهولة في ايه؟ او باستمرار في ايه؟ في خلال ايه؟ خلال الجسم او بيمر ايه في الجسم كله. The number of heartbeats، عدد نبضات القلب about 70 per minute. يعني ايه؟ يعني حوالي 70 دقة في ايه؟ في الدقيقة. طبعا بتختلف لما يكون واحد مرتاح أو واحد بيجري. يبقى أقول the number of heartbeats increases، بتزداد during running، لما بقول بعمل بأي مجهود أو أبدأ أجري فبقول number of heartbeats بتزيد. طيب ناخد معلومة كده، هي بتزيد ليه؟ أنا محتاج لما بجري بحتاج energy، بحتاج طاقة. طب عشان أطلع الطاقة دي بيحصل burning of food بسرعة. طب ال burning of food بيحتاج بيحتاج مني أكسجين عشان أقدر أطلع الانرجي. فبالتالي بحتاج ان انا اتنفس بسرعه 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 عشان اقدر ادخل الاكسجين للجسم. ودلوقتي ان شاء الله هنحل على الهارت عشان يثبت معانا كويس قوي. Complete the following statements. Number 1. The circulatory system consists of circulatory system بيتكون من space and space. Heart is located within a cavity between space slightly inclined to space، يعني مايل بشكل بسيط لفين؟ لجهة Number 3. The heart is composed of مكون من كام sides and space chambers filled with جوه الشامبرز دي موجود and connected with يعني متصلة Number 4. Space is a muscular hollow organ about muscular pump about the size of your space. فالسايز بتاع مين ده؟ Four chambers always follow
الفور شامبرز الموجودة في الهارت دي دايما مليانة بإيه؟ هنوقف الفيديو دلوقتي ونبدأ نحل بإيدينا، وبعد ما نحل نشغل فيديو تاني ونشوف حلنا صح ولا غلط. نبدأ نحل مع بعض. Number 1. The circulatory system consists of بيتكون من heart, blood vessels and blood. لو بدلناهم مفيش مشكلة. Number 2. The heart is located within موجود في مين؟ chest cavity between the lungs ما بين ايه؟ ما بين ال lungs slightly inclined to a left يعني مايل شوية ناحية الايه؟ ناحية الجهة الشمال. Number 3. Heart is composed of 2 sides من جنبين 2 and 4 chambers filled with blood and connected with a blood vessels. هنشوف الهارت، لو شفنا الهارت الصورة بتاعته هنلاقي حواليها ايه؟ blood vessels. Number 4. Space اللي هي الهارت is a muscular hollow organ muscular pump about the size of your fist. Number 5. The 4 chambers always full of ايه؟ دايما بتبقى مليانة ايه؟ دايما مليانة ايه؟ فيها موجود فيها ايه؟ blood دم. Number 6. The upper chamber in each side is called بسميه ايه؟ The lower chamber الغرفة اللي تحت in each side is called ده كل ده بتكلم عن الهارت. There is a space that separates between بيفصل ما بين left side and right side. في ما بين الرايت واللفت في ايه؟ There is a space between each atrium and ventricle. ما بين الاتريوم والventricle في حاجة اسمها ايه؟ There is a valve between each atrium and ventricle to space. The number of heartbeats about space per unit per a minute. Number 12. The number of heartbeats a during the running. أنا مش هقول رقم بس هقول increases ولا decreases ولا constant. There is a wall that separates between the left side and right side to E. ليه الوول دي موجودة؟ يلا نوقف الفيديو ونبدأ نحل. Number 6 الإجابة هنا إيه؟ atrium اللي ما الupper chamber بسميها atrium، lower chamber بسميها ventricle. طيب number 8 there is a wall في wall that separates the two sides. بقول there is a valve between each atrium and ventricle. في حاجة اسمها valve اللي هو الصمام. Number 10 there is a valve between each atrium and ventricle to prevent mixing the blood found in both sides. خلي بالكم ان number 10 تعتبر إجابة إيه؟ number 9. طيب number 11 number of heartbeats about 70 per minute. Number 12 the number of heartbeats increases during the running. There is a wall that separates between the left side and right side to allow blood to pass from each atrium and ventricle and prevents it from returning back. بتمنعه ان هو يرجع تاني يروح من الفنتريكل للاتريوم. تاني حاجة عندي هنا البلاد فيزلز. ايه هي البلاد فيزلز؟ اللي هي الأوعية الدموية اللي بتمشي فيها البلاد. The blood flows inside your body inside blood vessels. طب ايه هي البلاد فيزل؟ بقول network of pipelines عبارة عن شبكة من من الأنابيب الرفيعة بتاعتي that extend التي تمتد all over the human body بتمتد على في الجسم كله. There are 3 types of blood vessels. ايه هي انواع البلاد فيزلز؟ على حسب اللي هو بينقله. خلي بالنا انواع البلاد فيزلز على حسب ما هو بينقل البلاد ده شكله ايه. تمام؟ طيب هنا عندي حاجة اسمها arteries وناخد بالنا دايما بنلخبط ما بين كلمة artery و atrium. الاتريوم دي عبارة عن شامبر في الهارت. الارتري ده عبارة عن نوع من انواع البلاد فيزلز اللي بتشيل البلاد، وهنعرف بتشيل البلاد شكله ايه دلوقتي. نمبر 2 فينز اللي هي تعتبر الأوردة. arteries اللي هي الشرايين، فينز اللي هي الأوردة، البلاد كابيلاريز اللي هي اللي هي الشعيرات الدموية. طيب
هنا في comparison ما بين الارتريز والفينز. بشوف البوينت اوف comparison الاول هنا عباره عن place مكانها، function وظيفتها، structure تركيبها او اي معلومه عن تركيبها، type of carried blood نوع البلاد اللي هي بتشيله. الاكزامبل ناخد اول حاجه البليس بتطلع من فين او مكانها فين. بقول blood vessels emerge from the heart يعني بتخرج من الهارت. تمام، بالاخص فين؟ من التو ventricles. طيب نيجي بقى الفينز. يعني ايه هي الفينز؟ عباره عن بقول they open in atria او blood vessels open in atria. open in يعني داخله على، بتدخل على ايه؟ على الهارت. تمام، من خلال الايه؟ من خلال التو اتريا. طيب نيجي هنا، يبقى انا عندي بعرف ان الارتري عباره عن شرايين ايه؟ خارجه. الفينز عباره عن اورده داخله الهارت. مش خارجه يعني هي بتمشي، هي ما بتمشيش، بس هو البلاد اللي جواها بيبقى خارج من الهارت. يعني الارتريز البلاد جواها خارج من الهارت، لكن الفينز البلاد جواها داخل للهارت. فانكشن بتاعتها ايه؟ they transport the blood from heart to all body parts. بتنقل الدم من الهارت للايه؟ للall body parts. طيب عكسها مين؟ الفينز بتاخد ايه؟ بقول transport the blood from all body parts to ايه؟ the heart. نلاحظ ان هو ايه؟ العكس. وناخد بالنا انا حطينا لون احمر في الاول ولون ازرق في التاني. ليه؟ لان الاحمر دايما بيكون فيه بلاد او دم فيه اكسجين، لكن الازرق بيبقى دم فيه ايه؟ كربون دايوكسيد جاز. طيب نيجي للستراكشر. مكمل بيقول they are large and wide at the beginning. بتبدأ بإيه؟ بماسورة تخينة، وبعد كده تبدأ تتفرع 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 لحد ما تديني إيه؟ بتديني شكل بيبقى أي smaller، بتبقى أصغر. يبقى then becomes smaller to end in blood capillaries. بتنتهي خالص في البلاد capillaries. هنشوفها في السلايد اللي جاية إن شاء الله. طيب على عكسها الفينز. يبقى الفينز they begin بتبدأ in the form of blood capillaries. يعني بتبدأ من بداية blood capillaries، وبتبدأ تتجمع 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 كأني ايه؟ كأنها ايه؟ راحة بتكبر. يبقى أنا عندي inside بنقول they begins in the form of blood capillaries inside the cell and collect together. بتتجمع مع بعض to form larger ايه؟ لا عشان بتبقى ايه؟ عشان تبقى أكبر أو تديني مواسير أكبر. عكس الارتري بتبدأ كبيرة وبتبدأ ايه؟ تتفرع تتفرع وتديني صغيرة. التانية بتبدأ صغيرة وبتتجمع تتجمع وتديني كبيرة. all number type of carried blood. البلاد اللي هي بتشيله شكله ايه او بيبقى فيه ايه؟ all arteries carry oxygenated blood. يعني ايه oxygenated blood؟ يعني blood carry oxygen except pulmonary artery. ناخد بالنا في اختلاف في الالوان هنا. oxygenated لانه احمر. البلمونري artery بيشيل ايه؟ بيشيل دي oxygenated blood. ليه بقى؟ عشان هو ده الوحيد اللي رايح لفين؟ رايح لللنج. البلمونري artery لما بيروح لللنج بيبقى شايل معاه دم. احنا مش الدم ملوث بايه؟ بالكربون دايوكسيد جاز، عشان يبدا ايه؟ يروح يدي اللنج عندي، الرئه عندي، الكربون دايوكسيد جاز عشان يخرجه وياخد منه ايه؟ بلاد فيه اكسجين. يبقى ده الطريق الوحيد او الارتري الوحيد اللي بيمشي فيه ايه؟ دي اوكسجينيتد بلاد. الوحيد اللي بيمشي فيه ايه؟ دم فيه كربون دايوكسيد جاز بس. لكن كل الاورجنز بيروح لها دم فيه اكسجين. طيب all veins carry deoxygenated blood. على عكسه بقى كل الدم اللي جاي من الجسم ورايح على الهارت بيعمل ايه؟ بيبقى شايل دم ايه؟ فيه كربون دايوكسيد جاز. اللي خارج من السل بيبقى فيه كربون دايوكسيد جاز. فبقى نسميه ايه؟ بسميه deoxygenated blood except ايه؟ ما عدا اللي جاي من مين؟ كل اللي جاي من الجسم رايح على الهارت ده فيه ايه؟ كربون دايوكسيد. ما عدا اللي جاي منين؟ من مين؟ ايوه اللنج. برافو. الوحيد اللي جاي من اللنج هو اللي جاي معاه دم فيه اكسجين. ليه في دم فيه اكسجين؟ علشان يبدا يغذي الجسم كله بدم ايه؟ فيه اكسجين. فبقول except، بقول all veins carry deoxygenated blood. تمام، except ما عدا البulmonary veins which carry oxygenated ايه؟ blood. الاكزامبل هنا عندي في ممكن اقول اكزامبلز كتير قوي. aorta، ممكن اقول pulmonary artery، اي اكزامبل للارتري. الفينز بقوا زي الفينا كافا. الفينا كافا دي اللي هم تعتبر اكبر ماسورتين
بتتجمع فيها كل الفينز عشان تدخل لايه؟ للهارت. نرجع نبص لها تاني في الرسم، نبص عليها في الرسمه. blood capillaries دي تالت حاجة عندي من ال types of blood vessels. يبقى أول حاجة عندي arteries اللي هي الشرايين اللي بتخرج من الهارت، الفينز اللي هي الأوردة اللي بتدخل على الهارت. طيب آخر حاجة عندي ال blood capillaries، بقول they are network of thin walled vessels located within the tissues and around the cells. يعني ايه؟ بقول هي نتورك عبارة عن شبكة من الثين وولد فيزلز، من الأوعية الدموية، بس ايه بتكون جدارها خفيف. located موجودة within داخل ايه؟ التيشوز، يعني منتشرة في التيشو and around the cell وحوالين ايه؟ السل. طيب بيقول لي هنا the blood capillaries have thin wall. ليه ليها thin wall؟ ليه ليها جدار خفيف؟ to allow the blood deliver، تسمح للبلاد ان هو يدخل ايه؟ deliver food، يوصل الفود and oxygen to the cell and carries carbon dioxide gas and waste product to excretory organs. يعني بإيه؟ يعني الجدار بتاعي ده هو مش ملوش فتحة، بس هو عبارة عن كأنه كله عبارة عن فتحات صغيرة، فتحات صغيرة جدا جدا، فبيبدأ يخرج منها الأكسجين وبيخرج منها الدايجستد فود. مين بيستقبله؟ اللي حواليها اللي هي ايه؟ السل او التيشو. بيبدأ ايه؟ بدل بعد ما يديله الأكسجين والدايجستد فود، بياخد ايه؟ الكربون دايوكسيد جاز والويستس عشان ياخدهم يوديهم لفين؟ للإكسكريتوري أورجانز اللي هي أعضاء الإخراج. كل واحد على حسب ايه؟ على حسب نوع الويستس اللي عندي. يعني من ضمن الحاجات اللي بيخرجها كربون دايوكسيد جاز، ده هيروح لفين؟ هيروح لللنج. الاكسس ووتر اللي هي الميه زياده هتروح لحاجه اسمها يوري سيستم. فهو بيبدا يوصل الويسس دي كل واحده على حسب نوعها للايه؟ للجهاز المناسب ليها ان هي تخرج منه. يلا معانا الورقه والقلم بتوعنا. write the scientific term. blood vessels emerge from the heart. بسميها ايه؟ blood vessels open into atria. بسميهم ايه؟ They transport the blood from heart to all body parts. They transport the blood from all body parts to the heart. Transport يعني بينقل. They are large and wide at the beginning. بتبدأ إن هي تكون كبيرة. Then they become smaller to the end in blood capillaries. Number 6. They are network of thin-walled vessels. مش pipelines. Thin-walled vessels located within the tissues and around the cell. Number 7. They are network of thin-walled vessels located within the tissue. موجود في التيشوز and around the cell. تمام؟ نبدأ نقرأ الأسئلة كويس جدا ونوقف الفيديو ونحل، وبعد كده ايه؟ نشغله ونشوف حلنا صح ولا غلط. يلا نحل مع بعض وما نغشش، نشوف نحط لنفسنا درجة. The blood vessels emerge from the heart. مين؟ الارتريز. بيقول the blood vessels open in atria. veins. that transport the blood from the heart to all body parts. بيشيل البلاد من الهارت to all body parts اللي هي مين؟ الارتريز. They transport the blood from all body parts to the heart اللي هو ايه؟ الفينز. They are large and wide at the beginning then become a smaller to end in blood capillaries. بتبدأ بتكون واس كبيرة وتبدأ تتفرع تبقى صغنطوطة خالص اللي هي ايه؟ الارتريز. They are network of thin walled vessels located within the tissues and around the cell. مين؟ blood capillaries. حلنا صح؟ إن شاء الله نكون حلنا صح. وجينا للكومبليت. ناخد بين الكومبليت والساينتفك تيرم والجيف ريزون، كله ممكن بيجيلي ايه؟ بيجيلي في شكل تشوز. يعني لازم أذاكر كويس جدا وبعد كده ايه؟ يبقى سهل عليا التشوز إن شاء الله. يبقى number 1 بقول all veins carry a blood except
space veins which carries space blood. كلهم بيشيلوا blood، نوع blood معين، ما عدا واحد بيشيل ايه؟ نوع تاني. Number 2 all arteries carry space blood except space artery which carries a blood. Number 3 the blood capillaries have a wall. الwall ده شكله ايه؟ تخين رفيع كده. To allow space to deliver، بيسمح لمين عشان يوصل A و A to the cell and carries، في نفس الوقت بياخد A والwastes and wastes from waste products to A organs، بيوصلها الأورجانز دي اسمها ايه؟ نوقف الفيديو ونبدأ نحل. يلا. Number 1 all veins carry deoxygenated blood except pulmonary veins which carries a oxygenated blood. يعني كلهم deoxygenated ما عدا pulmonary veins بتشيل ايه؟ oxygenated blood. Number 2 all arteries carry oxygenated blood except pulmonary artery which carries deoxygenated blood. Number 3 blood capillaries have thin wall يعني ايه؟ جدار خفيف رقيق. to allow عشان يسمح عشان يسمح للدم يوصله، يستأذنه، يدخله ايه؟ جوه السل. to deliver oxygen عشان يوصل الأكسجين and digested food to the cell and carries بيشيل في نفس الوقت ايه؟ بعد ما هيرجع تاني ايه؟ ياخد معاه حاجة، زي ما يوصل الأكسجين هياخد بداله الكربون دايوكسيد جاز and wastes products to excretory organs، لأعضاء اللي هيتخلص من خلالها ايه؟ من الحاجات اللي عايزين الفضلات دي او الحاجات اللي احنا مش محتاجينها. تمام. وبكده نكون خلصنا بارت 1 اللي هو بيتكلم عن الهارت والبلاد فيزلز، ويتبقى معانا عندنا البلاد ان شاء الله في بارت 2، ومعانا البلاد سيركوليشن. يلا نشوفكم ان شاء الله في البارت 2، ونذاكر كويس جدا عشان نقدر نجمع الدرسين جزئين مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.